كنت جوعان وفتحت الثلاجة، لقيت اكو لحم مثروم. قلت تعالوا خلينا نسوي اكلة كلش طيبة وسهلة انا وياكم. يلا، وهذا هو اللحم، تعالوا نسوي بيه اكلة الا تخبل. يلا، انا ويا اللحم كل شي ما احب اضيف له تتبيل، فقط ملح وفلفل اسود، لان اللحم ما يحتاج اي تتبيلة او توابل، لان طعم اللحم كلش طيب، واني كاعتقادي الشخصي ما يحتاج اي اضافات ثانية، فقط ملح وفلفل. ويلا تعالوا نضيف الملح والفلفل. هسه نضيف الملح بهذا الشكل حبايب، مثل ما تشوفون، شي بسيط مو هواية. ونضيف الفلفل الاسود. الفلفل الاسود ينطي طعم كلش طيب. اذا انت ما تحب الفلفل الاسود عادي، لا تضيف، بس ملح. ما اخلي هواية يعني، كلش كافي. وهسه نمزجهن مع بعض كلهن. نجيب الماعون ونجي ناخذ شوية لحم هذا الشكل ونسويه هيجي.